القناة العراقية. كل عام وانتم بخير، دخلنا عام 2026، ان شاء الله تحقيق كل الامنيات السعيدة. ايضا هنا الوجوه في المنصور محمله بالمحبة، باجواء عيد الميلاد، بالفرحه، احتفالات اعياد راس السنة. ايضا 35 دقيقة بعد منتصف الليل وما زالت العوائل العراقية تحتفل في منطقة المنصور، وما زال العراقيون يعزفون على أوتار الفرح. صورة جميلة، مشهد جميل، وراح نلتقي بالشباب المتواجدين. نقول لك مرحبا وكل عام وانت بخير، 2026 ان شاء الله سنة خير وسعادة. شنو تقول؟ كل عام وانت وقناتكم الفضيلة بألف ألف خير، والشعب العراقي بألف خير يا رب. نتمنى انه يكون هذا العام عام مليء بالفرح والسعادة والسرور والإنجازات، لأن مثل ما تعرف احنا ننتظر مثل هيك مناسبات حتى نفرح. احنا بالاعياد وبالمنتخب، هو هاي شغلتين اللي تفرح الشعب العراقي، وان شاء الله يا رب يكون عام مليء بالفرح والسعادة علينا. ان شاء الله. امنية شخصية عندك العام الجديد؟ والله امنيتي اتمنى من رب العالمين انه يشافي والدي، وهاي اكبر امنية عندي. ان شاء الله يتماثل للشفاء. شكرا لتواجدك ويانا.